من إدلب الخضراء، من جرجناز الشهامة والنشامة التي كان صوتها الأول في الثورة السورية الكبرى، مع الشاعر الكبير وشاعر الثورة الشاعر أنس دغيم، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. لست احتمالا ولا نسيا ولست سدى، أنا وأنت دم يستعمر الجسد، وموقنان بأن الأرض من خشب إن لم تكن أنت فيها أو أكن بلدا، وأن ما كان مما كان من دمنا يا أنت يوم التقى الجمعان محض ندى، وأننا لم نكن يوما هواة دم لكن هويناه حتى لا يضيع سدى. لا أكتب الشعر، إن الشعر يكتبني، فحين تقرأ شعري تقرأ الكبد. أنا الموزع في أوجاع خارطة تمتد حتى إلى أن لا يظل مدى، هناك عند حدود الصين أزرعني قمحا ليأكلني في الغرب من فقد قلبي، مشاع لكل النازلين به كأنني والد الدنيا وما ولد. لو أن شاة بأقصى الأرض قد عثرت سئلت عنها وذابت أضلعي كمدا، فإن بسطت يدا نحو لتقتلني كففت عنك لنحيا سالمين يدا، قسمت قلبي على مليار مئذنة فحيثما أذنت أجزاؤه سجدا. المنفى، ولدت ولم تكن أمي بغية، كوجهك أنت يشرق سرمديا، كنجم صار من صلصال روح ويسكن حين يسكنك الثريا، وما ولد الهوى فردا ولكن ولدنا حين شئت لنا سويا، وأنت البيت والمنفى وغيم بحجم الشعر يمطرنا رويا، وكنت وكان وجهي شطر أخرى بقايا مكة لبثت سنيا، وكنت دمشق تنزف يا سمينا لتدفع عنك سيفا مزدكيا. تصالحنا على فجر جديد فكان الفجر يا أبتي عصيا، وما زلنا نحاوله ليأتي على أشلائنا صبحا طريا، ونفرش كل راجمة ركاما لتلبس أنت ثوبا عبقريا، وهم قتلوك لما كنت كونا ولما صار وجهك يوسفيا، وهم ذئب القطيع وألف جب وسبعة العجاف تعاد غيا، وهم من قد من دبر قميصا ولكن كان سجنك تدمريا، وهم ذئب القطيع وألف جب وسبعة العجاف تعاد غيا، وهم من قد من دبر قميصا ولكن كان سجنك تدمريا، ومذ أن صار حاكمهم إلها وصار النفط سلطانا وليا، خرجت على نصوص
الملك بغيا وأحلى الموت حين تموت بغيا. وهم بعثوا وما بعثوا كراما، فكان البعث موتا أبجديا، وما صلبوا مسيحا كل يوم صليبا يقتل الشعب النبيا، وما غلبت بأدنى الأرض روما كما غلبوا بأعلاها عريا. أنا المشنوق أعلى كل حرف وأسفله، سيحتضرون خزيا فإن يكدون هذا الشعر موت، فحي على جلال الشعر حيا. وكم قزم تولانا صغيرا فصار اليوم جبارا شقيا، فما رزق الشجاعة في صباه وأوتي حكم والده صبيا. يمانع باسم وجه الشام صبحا، وباسم الشام يقتلنا مليا، يصلي باسم أهل البيت فجرا ويصلي زينب الكبرى عشيا. فلم أر حاكما حرا كريما، ولم أر فيهم بشرا سويا، لقد ولدوا حراما من حرام، وما ولدوا كريما أو أبيا. سألعن أمة قد بايعتهم وأما أنجبت كلبا بغيا. بلادي يا صلاة الماء، قومي ومري كالدعاء على يدي، وقومي يا بلادي من عظامي ولحمي، واعبري مني إلي، وضميني إلى خديك نخلا ليمطر أهله رطبا جنيا. فأنت اللامساس وكف موسى تواجه كل شام سامريا، فتحيا أمة تدعى عراقا وتسقط أمة قتلت عليا. وأما بعد، رسالة إلى غزة. وأما بعد، إن يك بعد فقلبي أمة وهواك فرد، وأختصر المسافة بين قلبي ومجلى لاحظيك، فأستبد بكل الشعر أجعله كضوء يغيب وأنت قبلته فيبدو، وأحتمل الهوى جرحا عميقا على شفتيه أشعار وشهد، وأعلن أنني بحر انتماء فيبحر في قحطان وأزد. كذلك كنت حين قريش كانت وكان لنا خيام، كان مجد فيغضب حين أغضب هاشمي، وينجدني إذا ناديت معد، وحين تصيح ونجدا هشام تلبيها بي لبيك نجد. فكيف اليوم يضربني عدوي وأنت أخي تراه ولا تصد؟ وكيف تكون يا ملكا طليقا وتاجك ساقط والقلب عبد؟ وكيف يكون معتصما إذا لم يجب هندا وقيد الأسر هند؟ فيا 20 عرشا من حرام
واخده. تعاليك الغمام فلا ربيع بغير شؤون غيثك يستجد. شتاء الخزي يقتلنا مرارا وتنحرنا من الطاغوت زند. ومهما شاء غر أن تكوني فكوني مثلما جرحي يود. عواصف حين لا تبقى دماء تثور لها يثور اللاز ورد. وقولي للعروش الصم بيني وبين مصارع العشاق عهد. وأنك تائب القسام حقا على أرضي قضاء لا يرد. ننام على الجراح نجوع نعرى ولا يغتال صبري مستبد. وما أخذوه من لحمي وعظمي بغير دمي أنا لا يسترد. فلا التنديد يرجع لي ترابا ولكن يرجع الأوطان أسد. إذا قاموا فبسم الله صفا وبسم الله صولتها أشد. فما أحلى الخيول إذا أعدت وما أحلى الكرام إذا أعد. رسمنا بالدم الغالي دروبا ففاح على الخطى فل ولند. فللزيتون في أرض سرايا وللليمون خارطة ومهد. ومهما أوقدوا للحرب نارا سيطفئها من الرحمن برد. ومهما أزبدوا نارا وقتلا ومهما أغلقوا رفحا وسدوا معابر لن يردوا وهج أرضي ولا عنقي. ففي الأعماق طود. وإنهم أحرقوا شيخا كبيرا ففي أحفاده عمر وسعد. يموت المستحيل على خطاهم وليس بغيرهم ينفك قيد. أليس غدا لناظره قريب؟ غدا سيمر نحو القدس جند.